السلام عليكم، اليوم مع وصفات ام وليد جيتكم بوصفة كيش تحت طلب العديد من الأخوات. كيش تكون حشو اقتصادي. اليوم جبت لكم واحد الوصفة بواحد العجينة تقرمش تقرميش وحشو فوق الاقتصادي. يلا تبعي معايا، أنا درتها خبزة واحدة، تقدري ديريها des mini quiches. تبعي معايا الأخير، متأكدة إلا حضرتيها رايحة تنال إعجابك. نبداو بالعجينه هي الاولى. العجينة واش فيها؟ عندي هنايا زوج كيسان نتاع فرينه، زوج كيسان فرينه رايحة يعني اللي هما بالميزان 250 غرام، اللي رايحة ندير لهم مغرفه صغيرة نتاع السكر، ماشي معمره بزاف، نص مغرفه صغيرة نتاع خميره الحلوة، راح نزيد عليهم الملح. نديرو كامل المقادير الجافه في الاول، نخلطهم مع بعض. رايحة نزيد عليهم 125 غرام تاع la margarine اللي تكون طرية، نفتحها، راني دايرة منها هذه من قبل، لكن كيفاش نحسب دوك؟ المهم انا هذه فيها 250 غرام، اذا 125 غرام هذا هو النص نتاع العلبة. ندير انا هذا اللي منا، النص اللي منا، ندير 125 غرام. هاد العجينة تجي هايلة، تجي مبسه وتجي بنينه. اذا ندير النص نتاع العلبة اللي هي 125 غرام، ونزيد عليهم زوج مغارف كبار نتاع الزيت، ونبسس العجينة تاعنا مليح مليح بهذيك la margarine والزيت اللي درناها في الفارينه. لازم تحسي كل حبه تاع فارينه تغلفت لنا ب la margarine والزيت. من بعد ما بسستها مليح مليح، شوفوا ندير عليهم حبيبه نتاع البيض. هذه الحبة تاع البيض تقدري تستغناي عليها، لكن لا زدتيها راح تعطينا بنه هايلة، لكن تقدري تنحيها وما ديريهاش. نفتحها هكذا مليح مليح، ندير شوية نتاع الماء، غير شوية ما نكتروش، باش نفتحوا البيضة ونبداو نلمو في العجينة تاعنا. العجينة نلموها فقط، ما نعجنوهاش، نلمو العجينة تاعنا. اذا هاهي تلمت العجينة، شفتوا شحال درت بيضة وغير شوية تاع الماء. الماء روحي معاه غير بالعقل يعني، والا راح تجري العجينة. درت يا ربي مغرف كبيرة ولا même pas زوج مغارف كبار كفاوني باش نلم العجينة تاعنا. ها هي العجينة تاعنا بعد ما لميناها. واش راح نديرها؟ راح نديرها في كيس بلاستيكي ونخليها ترتاح الوقت، يعني نوجدوا الحشو نتاعنا. وين نخليها ترتاح؟ غير لهنا فوق ال plan de travail، يعني ما ندخلوهاش الفريجيدير. ها هي معنا العجينة تاعنا، اذا نخليها غير لهنا ترتاح. بالنسبة للحشو واش راح يكون؟ هنا عملت مقلة درت فيها شوية زيت وبصله تكون مليحة اللي قطعتها هكذا رقيق رقيق، ونخليها حتى تطيب مليح مليح وتطيح وتتحمر لنا. شوفوا لي داك البصل كيفاش طاب، تحسي انه تحمر، ما نخلوش حتى يتحرق لانه راح يزيد يطيب معنا، لكن تحسي انه طاب مليح مليح. واش راح نزيد عليه هذا البصل؟ عندي هنايا ربطه نتاع السلق، درت غير الورق اللي كنت غسلتهم مليح، غسلوا مليح السلق تاعكم ونقطعوا، ونبقى نزيد غير بشوية، يعني كي تدبل هذه الكمية نزيد كمية اخرى، يعني درت ربطه واحدة فقط. بعد ما دبلت الكمية الاولى نزيد الثانية ونبقى نخلط حتى يذبل لنا مليح مليح. بعد ما ذبل لي ندير له شوية نتاع المعدنوس هكذا باش يعطينا البنه. يعني الحشو تاعنا شفتوا شحال ساهل، يعني اقتصادي. ندير له شوية نتاع فلفل الكحل والملح. الملح ما نكتروش، نعرفوا انه السلق هو اصلا ما يحملش الملح. هذا واش راح ندير له، ونبقى نخلط فيه حتى يتجمر لنا مليح مليح من هذاك الماء نتاعو. اذا ها هو الحشو تاعنا حتى ينشف كامل من هذاك الماء باش نستعملوه. نطفيه ونخليه هكذا يبرد ونجوزو العجينة تاعنا. اذا ها هي العجينة تاعنا بعد ما ارتاحت لنا. انا حنستعمل هذا ال moule الكبير لانه العجينة فيها خير ربي. هنا من بعد كما تقدري ديري صغار، ماشي شرط يعني ديريهم هكذا كبار. اذا نقطع غير هذا الكيس بلاستيكي نخدم فيه. وعلاش نجيب كيس واحد اخر؟ يلا نتعلموا شويه، نقتصدوا في الكوزينة نتاعنا. اذا من بعد نبدا نفتح فيها على حساب العجينة اللي عندنا. حاجة واحدة اللي نديرها، ندير شوية تاع فرينه غير على الوجه، ما ديريش من التحت. راني حبتها تلصق لي في ال sachet باش كي نجي نقلبها تجيني العملية سهله. اذا نفتحها. بعد ما فتحتها دائما نقيس ال moule تاعي، ها هو معنا. بعد نحكم نرفدها هكذا بالكيس، شو شحال تجي سهله، ونقلبها في ال moule تاعنا. ما كاش اسهل طريقه من هذه. استعملي الكيس بلاستيكي، ما تستعمليش ورق الطهي لانه خشين ويعذبك. استعملي هاد الاكياس تاع ال congélation، يجوا رقاق ويجونا ساهلين في الخدمة. من بعد نقطع العجينة الزياده، نحي كيس بلاستيكي ونشوف الى مثلا هنايا عندي انا بلاصة هنا ما لحقتليش العجينه. واش ندير؟ نحي هاد شوية منه ونسودي، هذا ما كان. وانتي درتي fond de quiche ولا fond de tarte هايلة. يعني هاد الوصفة تقدري même ديريها الحلوة. اذا دوك نسويها مليح مليح في الاطراف، من بعد نعمل لها ثقب كامل اذا باش ما تتنفخلناش في الفرن. ورايحه نجهز l'appareil à quiche. راح ندير زوج بيضات كاملين اللي رايحة نزيد معاهم 2 علب نتاع ال yaourt nature، yaourt طبيعي. اللي عندها la crème fraîche تقدري ديري كاس نتاع la crème fraîche. اذا ندير 2 علب نتاع الياغورت اللي رايحة نزيد عليها شوية فلفل كحل وشوية ملح، ونخلطهم مليح مليح بال fouet ولا بالفرشيطه كيما حبيتي. من بعد ال fond de quiche تاعنا ها هي، وندير هذاك الحشو اللي طيبته، يجي هايل هذا الحشو هذا، والسلق راهو كاين ونحبوه بزاف في رمضان. اذا نهار نديرو بوراك، نهار نديرو كيش، كل خطره واش نديرو. اذا نمشيه كامل على القاعدة نتاع الكيش تاعنا، يعني ربطه واحدة رايحة تكون كافيه. بعد واش راح نزيد؟ راح نزيد فرماج طري. هذا ال fromage familial نتاع فرماجه شحال نفعني في هذا رمضان يا البنات، تحفة، يشد وطيبي به واش حبيتي. اذا ونقطع وندير هكذا بطريقة عشوائية، نحط هكذا مرصوه تاع الفرماج باش كل ما نقسمو قطعه يجي فيها فرماج. ديري هكذا واحد زوج مغارف كبار راح يكفونا. اذا بعد نفرغ عليها هذيك l'appareil à quiche اللي درناها على الوجه نتاعها، نسيي كيفاش نمشيها هكذا كاملة، يعني ماشي ندير في بلاصة وبلاصه، ما نديرش، ندير كامل كيف كيف. زوج بيضات راح يجونا هذيك هي. اذا نمشيها كامل على الوجه نتاع الخبزة نتاعنا. من بعد نجيب morceau تاع fromage cheddar نسكرفت شوية على الوجه باش تعطينا داك الاحمرار الشباب اللي شهي والبنه والريحه. اذا بعد ما نكمل ندخلها الفرن على 170 180 درجه، ما تكثريش النار بزاف هكذا باش نعطوا لها الوقت انه العجينة طيب لنا مليح مليح من التحت وتتحمر لنا على الوجه نتاعها ونخرجها. ها هي بعد ما طابت راهي تبان تشهي، نخليها شوية هكا تريح ونحيها. يعني التنحيه تاعها راح تجي بزاف سهلة، فقط هنا راهي سخونة، غير نرفد le plat تاعنا راح ترفد. déjà شوفوا هنايا راهي تنحت كامل من الطرف. الوصفة تاع نهار اليوم ها هي معنا واجدة، خلوها تطيب على 180 درجه، ولا عندك فرن كهربائي ديريها على 170 درجه، تخليها تطيب فيه غرده هكذا باش تطيب كامل مع بعض، كيما العجينة كيما الحشو. اذا راح نقسموا منها قطعه، شوفوا كيفاش جاتنا، جات بزاف شابه والريحه هايلة. اذا بسم الله نقسم منها قطعه، شتو تقطع يعني بالخف، ما تحسيش انه راكي تضربي معاها ولا. اذا بسم الله نرفدوا قطعه. شوفوا لي هذيك الكيش كيفاش جاتنا تحفة، العجينة جات طايبه من تحت محمرة. شوفوا الاطراف، شوفوا داك الحشو، ما درنا والو غير السلق وال fromage yaourt nature والبيض. يلا لازم تجربوا الوصفة، العجينة هايلة. شفتوا كيفاش كنت نقسم فيها، تقسمت بكل سهولة. يلا ما عليكم غير تجربوا الوصفة. اللي متاكدة انها راح تنال اعجابكم. والى الملتقى ان شاء الله مع وصفه جديده، والى اللقاء.